أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على القميص بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة وهو عليم بما يعملون. والله عليم بما يعملون. وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وكانوا فيه من الزاهدين.